بس قبل ما نبتدي رحلتنا احب ان انا اقول لكم شويه حاجات لازم نبقى ملتزمين بيها خلال رحلتنا، شويه قواعد كده. اول قاعده من القواعد بتاعتنا ان احنا النهارده مش ناويين نمسك الموبايلات بتاعتنا خالص، اوكي؟ يس يس. عجبك الفكره دي؟ معلش بقى معلش، ما ينفعش الاب هو اللي يبقى متضايق، احنا عايزين نقعد مع بعض بقى، فمعلش النهارده. تاني حاجة إن إحنا لما نلعب أي لعبة هنلعبها في الاستوديو بتاعنا الحلو ده والعالم بتاعنا الحلو ده لازم نشيل ورانا ونروق ورانا الحاجات. معرفش تعملوا كده في البيت ولا لأ؟ لأ لأ، بس هنعملوا كده هنا، هنعمل كده هنا مع بعض عشان بس نبقى واضحين. لا لا لا، اتس نوت ان اوبشن. انا اسفه ان هو قاعده وشرط عشان نبتدي الرحله بتاعتنا، فانا اسفه ان انا بقول لك ده هيحصل كده كده. اوكي اوكي. في الوقت اللي احنا بنلعب فيه بقى اطفال بس، في عندكم وسائل مساعده. اولا استدعاء ولي امر، وده هيبقى احلى استدعاء ولي امر ممكن ان انتوا تستخدموه علشان هم يبقوا بيساعدوكوا ان انتوا تكسبوا في لعبه، فده هيبقى حلو جدا. او الشرط التاني ان انتوا هتغنوا، فاحنا نستحمل بقى ونغني مع بعض، اوكي؟ اهم حاجه بقى اخر قاعده عندنا يا استاذ انت وهو، ان احنا ما عندناش لعب فيه عنف خالص، ما بنستخدمش العنف خالص.